السلام عليكم. اهوت بنشوف نوع اخر من الاسماك. السمكه اللي قدامنا دهيت سمكه شراع البحر، عامله اهوت شكل الشراع بالظبط اهوت، شايفين شكلها؟ دي اسمها سمكه شراع البحر، توجد في المحيط الهندي والبحر الاحمر، بتتغذى على العوالق الحيوانيه والفقرات، عليها شراع فوق راسها. السمكه الثانيه دهيت سمكه الفراشه ذات الزعنفه الخطيه في المحيط الهندي والبحر الاحمر. بتتغذى برضو عن طريق تمزيق القطع بتاعه الديدان وشقائق النعمان والطحالب والشعب المرجانيه، والاثنين موجودين في نفس الحوض برضو مع بعض. سمكه شراع البحر الاحمر والسمكه فراشه ذات الزعنفه الخطيه. الخط الاسمر دوت ده اللي موجود على الزعنفه الخطيه.